اشتهرت مدينة صفاقس بالتجارة البحرية منذ العهد البوني، وشرعت فرنسا بعد توطيد نفوذها في البلاد التونسية في توسعة فضاء الميناء وجعر حوضه بعمق 6.5 متراً وفتحه إلى التجارة العالمية يوم 25 أبريل سنة 1970. وبعد سنة فقط بدأ المستعمر في إنشاء خط حديدي يربط بين سوسة وصفاقس، دشنه بالمناسبة رئيس الجمهورية الفرنسية ألان فالير يوم 15 من ماي سنة 1911. وجاء إنجاز هذه المشاريع إثر اكتشاف مخزون هائل من الفوسفات بجهة قفصة سنة 1885، فتم تأسيس شركة الفوسفات والسكك الحديدية صفاقس قفصة سنة 1896، وفتحت مناجم الفوسفات بالمتلوي سنة 1899، ثم رديف سنة 1903، وأم العرايس سنة 1904، والمذيلة سنة 1920. وسارعت الشركة في الوقت نفسه في بناء خط حديدي يربط بين ميناء صفاقس والمتلوي يوم غرة ديسمبر سنة 1897، حيث تم الشروع في استغلاله يوم 20 نوفمبر سنة 1899. ورغم صعوبة التضاريس والجبال الوعرة، بنت الشركة خلال سنة 1907 خط ثلجة الرابط بين المتلوي ومنجم كاف الدور. تمتد السكة عبر أنفاق متتالية يمر عبرها القطار، يختفي تارة تحت الجبال وتارة يسير بجوار الأودية الممتدة بين الصخور، في فضاء طبيعي خلاب يشد الناظر ويذكر الصبية بلعبة الغميضة. في النهاية يصل القطار إلى منجم كاف الدور وسط جبال ثلجة، أين اكتشف البيطري في الجيش الفرنسي فيليب توماس مادة الفوسفات سنة 1885. مكنت هذه الخطوط الحديدية التي تم إنجازها منذ 1907 من نقل كميات مهولة من الفوسفات من الحوض المنجمي إلى ميناء صفاقس. كانت القاطرات في حراك متواصل تجر عشرات العربات المملوءة بالفوسفات تشق الفيافي والصحاري وحقول الزيتين وكروم التين البربري، لتصل بعد ساعات طويلة إلى ميناء صفاقس، أين يتم تصدير ثروات بلادنا من الفوسفات عبر البواخر إلى أوروبا، مما جعل من فرنسا أول مزود لأوروبا دون منازع، حيث تم سنة 1937 تصدير 1,271,370 طن من الفوسفات. أمام صعوبة الاستغلال الباطني للمناجم وبهدف مجابهة ضغوطات تكلفة الإنتاج، فقرر اللجوء في أواخر السبعينات إلى استغلال المقاطع السطحية، حيث يتم رفع الأتربة بعمق عشرات الأمتار للبحث على طبقات مواقع مخزون الفوسفات لشحنه ونقله عبر الشاحنات. فبعد 100 عام من الاستغلال تصاعد حجم الإنتاج من بضع مئات الآلاف من الأطنان إلى أكثر من 8 ملايين طن في السنة، مما جعل بلادنا تحتل المرتبة الخامسة من حيث الإنتاج العالمي. لعبت الشاحنات والنقل المطاطي الذي يمتد من مقطع كاف شفاير ويمر عبر الجبال والهضاب
على طول عشرات كيلومترات وصولا إلى مغاسل شركة فوسفات جفصة دورا بارزا في نقل المنتوج. تتولى شركة فوسفات جفصة بالمتلوي بتسرية الفوسفات الخام، وذلك بإزالة الشوائب من الصلصال والطين وغيرها من المواد العضوية وثاني أكسيد الكربون. يتميز الفوسفات التونسي بقابليته للاستعمال المباشر لتخصيب الأرض ولفائدة قطاع الفلاحة بصفة عامة. بعد غسل ومعالجة الفوسفات تقوم الرافعات بالشحن في عربات القطارات. تتم عملية الشحن دون انقطاع في جناحين مخصصين للغرض داخل فضاء الشركة. يصل شحن العربات بمعدل 10 قطارات في اليوم الواحد. يتكون القطار الواحد من 20 إلى 30 عربة. تتجه كل القطارات إلى ميناء صفاقس وإلى مصانع التحويل بالجنوب الشرقي. تتسارع القطارات صباحا مساء تجر وراءها عشرات العربات المثقلة بأطنان من الفوسفات. تسير كدودة فوق الأرض، تطل أحيانا وتختفي تارة أخرى. وسط الصحاري تتلوى كالأفاعي بين الفيافي بحذر وثبات. في سنة 1922 اشترت الدولة التونسية الامتيازات التي منحتها في السابق إلى شركة عنابة جالما، وغيرت تسميتها باسم الشركة التونسية للسكك الحديدية وإنهاء الإجارة، ولكن هذا النظام تواصل في اللاشرعية إلى سنة 1956 من قبل فرنسا، وذلك رغم قانون أبريل 1910 الذي يخول للحكومة التونسية الاستقلالية التامة في التصرف لكل الخطوط. مع تراجع حركة القطارات تراجع أيضا نشاط ورشات الصيانة والإصلاح للقاطرات، وزاد في الطين بلة نقص التجهيزات وأدوات العمل الضرورية التي تضمن القيام بالتصليحات الكبرى، حيث يقتصر نشاط الورشات الميكانيكية على عمليات الصيانة البسيطة كتعويض الفرامل ومراقبة وتغيير بعض القطع المتآكلة وتبديل الزيوت. ورشات إصلاح العربات في محطة جفصة مثلها مثل بقية الورشات الأخرى، حيث لاحظنا نقصا في عدد العمال والفنيين الذين يقومون بتبديل العجلات وصيانة العربات. هذه الورشات كانت تعج بالحركية وتضمن سلامة وتطوير الأسطول.
منذ فترات طويلة تعطلت الحركة في محطة قفصة، وامتلأ فضاؤها بمئات العربات التي تترقب وتحن إلى عودة سالف نشاطها. وخاصة بعد ثورة تونس أثرت سلباً على وسائل الإنتاج في المناجم والمصانع وعلى نشاط النقل الحديدي بالخصوص، فغصت محطات المتلوي وقفصة بمئات العربات الفارغة تترقب رحمة المعتصمين للسماح لها بالعودة إلى نشاطها المعهود، خاصة بعد تراجع نقل الفوسفات بنسبة 60% خلال سنتي 2011 و2012، مما تسبب في خسائر فادحة لم يشهدها القطاع منذ أكثر من قرن مضى، وكأن عطر الياسمين فاح بروائح الفوسفات. كمية الفوسفات المنقولة في الظروف العادية هي بين 7 و8 ملايين طن في السنة، إلا أن هذا الرقم تقهقر بعد الثورة، وصل في 2011 2.5 فقط مليون طن، وفي 2012 2.7 طن. وهذا راجع أساسا إلى كثرة الاعتصامات سواء بشركة فوسفات قفصة أو بالمحطات الرئيسية بالشركة الوطنية للسكة الحديدية، وهذا الشيء اللي أثر علينا نحن سلبا في الشركة الوطنية للسكة الحديدية، وكذلك قطاع الفوسفات ككل. الشركة معناها ديفيستير في 86 مليار 2011 و84 مليار أو 34 مليار في 2012. ليش؟ لأن البلان تاع الحكومة تعاون في المناولة من جديد. الفوسفات يتم نقله عن طريق الكماين، الطرناطة ما بين 12 دينار و 32 دينار، في حين يتم نقلها عن طريق القطار ب 5700 مليون. أمام تعرض المعتصمين لسير القطارات، ضمن النقل البري تزويد مراكز التحويل بنسبة معتبرة، إلا أن الشاحنات التي تمر حتما بوسط مدينة قفصة نظرا لعدم وجود طريق حزامية بها تتسبب في التلوث والضجيج واختناق الشارع الرئيسي وتعطيل المرور بصفة غير عادية، كما تتسبب في حدوث اصطدامات وحوادث. الإضرابات والاعتصامات العشوائية تبدو في ظاهرها مشروعة لدى البعض، لكنها تحمل في باطنها أعمال تخريبية للبعض الآخر. بالنسبه للخدامه 12 واحد 13 واحد معانا في السربيس، كل معنا نعانوا في الشيء ضاي، واصحاب عائلات، وترضينا بالشيء ضاي، خاطر ما عندناش وين نمشوا. نقول لك نخدم بناس حسب البطال، ما عنديش وين نمشي، لازم نخدم ما دام عندي عائله لازم نخدم عليه. انا وصحابي نخدم متمرمدين كل يوم هازين، انا كل يوم من العشرة نتاع الصباح المرات ظل طيب في الكاسرون وماشيين ونتعرضوا للمحطات ونركبوا على الجبل، وكان يعطونا في الدبلسمون يعطونا في 250 فرنك 250 فرنك يخلطونا في الدبلسمون. من بعد ثاني كيش كان ولد 750 فرنك 750 فرنك هذه تخدم توصل للرديف، توصل لام العرايس، توصل لكاف الدور، ما توصلش. حتى كي نركبوا اسمها تجي الكومباني معنا الخدام مترسمين وتجيو نسحبوا الكران، واحد ولد حلال يهزوا الاخر يطفي علينا الضوء يتعدى، تلقانا نمشوا في خياس والشمس تاكل فينا 12 ساعه خدمه ونخدم اسمها سيدي وما يعطونيش ازاي سيدي نخدم. قلت لكم مع بعضنا اسمها سيدي جماعه معناها تكسر صاحبي في يديه، ما حبش يقول معناها مسكين علاش خاطر يخدم بالكونترا، اذا كان يقول يحبسوه. حرق وتخريب محطة المذيلة وإهمال محطات أخرى في رديف وأم العرايس أمر مفزع ينبئ بخطر كارثي سيؤدي إلى حدوث واقع قد يشبه واقع محطة هنشير السواطير.
أنشئت محطة السواتير سنة 1910 لنقل الفوسفات من أم العرايس إلى ميناء سوسة عبر محطات سيدي بوبكر وتلابت والقصرين وغيرها من المحطات الأخرى، ونقل الحلفاء إلى مدينة صفاقس. في محطة السواتير المتربعة وسط الجبال على الحدود الجزائرية كانت تقام بلدة جميلة من طراز غربي رائع، فيها مقران لشركتي السكك الحديدية ببلادنا تقومان بإمضاء الاتفاقيات وتبادل النشاط بينهما. ومنذ استقلال البلاد بدأ الإهمال والخراب ينخر فضاء المحطة، إلى أن هدم نظام الفساد منازلها الجميلة خوفاً من أن تصبح وكراً للإرهابيين، فهاجرها أهلها إلى الأبد وأصبحت مقبرة من مقابر السكك الحديدية في بلادنا. لا يزال جيل الخمسينيات يختزل ذاكرة القطار السياحي الجرذون الأحمر الذي كان على ملك البايات الحسينيين، والذي تم ترميم عرباته الفخمة والمتنوعة وقاعاته الفاخرة وديكورها الرائع الشبيهة بقطار الشرق السريع. قطعة نادرة من تراث السكك الحديدية تجعلك تشعر بسعادة غامرة في رحلة خارج محيطك المعتاد، تتغير فيها ملامح المكان والزمان، عربات تتلوى بين أضلع الجبال الوعرة تختفي تارة في باطن أعماقها ثم تطل كمصباح ينير الفضاء من جديد. قطار يتمايل بشاعرية وثبات عبر صخور ثلج الجذابة تجعلك تشعر كأنك في عالم من السحر غير معروف في عالم الخلق والإبداع السياحي التونسي، يشدك إليه ويبحرك في عالم من الخيال لن تستطيع أبدا نسيان اللوحات الجميلة التي أبدعها الخالق، والتي ستملك حواس السواح والزائرين وتشعرهم بأنهم في عالم غير حقيقي. لا يقتصر نشاط الخط الحديدي الرابط بين تونس وتوزر على نشاط نقل الفوسفات من المتلوي إلى صفاقس، بل يقوم الخط أيضا بضمان نقل المسافرين في رحلة طويلة تستغرق ساعات، ولكنها رحلة ممتعة بين الصحاري والواحات الجميلة. يمر القطار بين حقول الزيتين وغابات النخيل. تأخذك الرحلة إلى ماكنة تنسيك ضجيج المدينة وتستقبلك بسياح الديك وعطور النباتات البرية والنسمات النقية في قرية سند البربرية المنتصبة وسط جبال عرباطة، أين تطل 70 مغارة على الوادي المعطر بالإكليل والزعتر. مغاور اتخذها الأجداد عبر العصور مسكنا لهم، يقيهم من برد الشتاء وحرارة الصيف ويؤمنهم من شر الأعداء، فكانت قرية آمنة لفترات طويلة، قبلة للوطنيين والثوار ورجال الدين، فنالوا محبة الناس فوصفوهم بالرجال الصالحين. الذكري يحكوا الشياب الكبار اللي خلطنا عليهم، يقولوا يجوا هناكي ورسول وقت عهد فرنسا فك الثوار وفك الواحد، يجوا يتخبوا هناكي ويعملوا فك الدعوة، يقروا فك الشباب الصغير للصلاة ويقروا فيهم في القرآن، يعلموا فيهم في القرآن، ويقول لهم هاك الحاجة اللي ما تصلحش، هو الحاجة اللي تصلح ولدي وهو بعد نتاع الناس. قولي قداش من ولي عندك؟ هنا 37 38 ولي موجود هناكي، هذول الظاهرين المكشوفين المعروفين، وتم زوج ولي تعدوا الجبل
جو وقت الجو هذونا قاعدوا هنا، الاخرين عمروا ورا الجبل من تالي، سيدي سالم وسيدي راشد ولا لا رشدي بنتهم. نحكي لك على سيدي مرزوق، قلت لك جاء من الساقية الحمراء، راجل مصلي يخاف الله وتقي ومتبع طريق مولاه. جاء الجدي ابو بكر بن الطيب قال له اقعد عندي صلاتك وعبادتك، اسمع لوين تموت. النهار اللي مات قدر عليه ربي، قال لهم ادفنوني هناكي فوق، قعد هناكي دفنوه هناكي حدانا في عرش ولاد طيب. الولد النهار اللي جاب شي يموت قال لهم راكم في حضانتي حضانتي، الولد ولدكم. وبكر بن طيب مبكر وقت اللي نود يلقى كعبة لويزة حدا راسه وكعبة حدا رجليه. وبكر بن طيب بعد الاستراحة في قرية جبل السند واصلنا رحيلنا في اتجاه مدينة توزر لنحط الرحال في أجمل محطة للقطارات في بلادنا. محطة توزر ذات الطابع الأصيل والفريد من نوعه في العالم، حافظت على جميع آلياتها وهندستها ومعمارها بأشكاله الفنية الرائعة، والتي جعلت منها مكسباً من مكاسب المعالم الأثرية وملكاً للتراث العالمي. هذه من أعز محطة في الجمهورية التونسية اللي بنتها فرنسا بحكم القالب الأصفر هذاك نتاع توزر نتاع الجريد. عام 1908 بدا الخط نتاع القطار. هذه مشهوره معناها خاصه بالدقله، معناها الترانسبور نتاع الدقله ويجيبوا لنا المارشانديز. وتوها الحمد لله رب العالمين ولا عندنا معناها اللوتوريات الزوز نتاع القطار المسافرين يمشوا صباح وعشيه. وكانت مبرمجه في عهد فرنسا باش تمشي حتى النفط، حتى الخط معناها باش نمشي حتى النفط ويمكن نربطوا الجزائر. تبقى ما حبست معناها حد هنا توصل. والخط هذايا معناها راهو عندها قيمته، وان شاء الله يربطوه ماذا بينا بالجزائر كما شربطوا على شركه خردماء. اشتهرت مدينة توزر دون غيرها من المدن التونسية بصناعة الآجر منذ القدم، وبنمط معمارها ذات الأشكال الجميلة المزوقة بالآجر يأتي إليها الزوار للتعرف على أسراره. دخلت في الميدان نظف الياجور. تبعت الخدمة دي، عندي 20 سنة وانا نخدم فيه الياجور، توارثناها من العائلات. من البداية نجيبوا الطين الأحمر ونبيتوه في البسان رانخوه الليل. نجو الصباح نعملوا لها عملية تخليط باليد، من بعد نحولوه بالبرويطة ويبدأ يصلح في الياجور. خليه المغدوة يشيح، المغدو يشيح. بالنسبة في الصيف ينجره في النهار، يخدم الصباح إلى عشية ينجره. بالنسبة تو الشتاء يبيتها ليلتين كيما هذا اللي تشوف فيه، يبيت ليلتين والمغدوة يجيب الموس يبدا ينجر فيه. بعد ما يشيح يولي يجيب يلمه، يحط في الدار هنا ستوك. الكوشة ترفع 10,000 يلم الكمية ويجي نهار يجيب مع الخدام وعمال ويشرج الفور. عملية التطيب تشد 24 ساعة. هو بعمل 3 أولاد يعني بالمرحلة، لين يكمل النهاية نتاعها الطيب يولي يبشيها بالطين، يسويها كلها بالطين وتعدي يروح. بعد 4 أيام بالنسبة للصيف 4 أيام باش تبرد، في الشتاء 3 أيام. بعدك 3 أيام هذيك يولي يجي يحل لها الباب نتاعها ويبدا يخرج فيها. البني بالياجور الاحمر ومن بعد يغلفوه بالياجور المحلي نتاع توزر. هذايا في خاصيه بالنسبه للصيف يعطي بروده، بالنسبه للشتاء بالعكس يولي يعطي سخان.
هذه المباني الجميلة التي تؤسس منازل ومعالم ومساجد المدينة ومعمارها داخل الواحات الشهيرة بتمورها الممتازة والمتنوعة بفوائدها الطبية والاستهلاكية، طعم لذيذ كطعم كلام أهل الجريد وكحسن الكلام والشعر المتدفق من منابعه في واحات توزر، مسقط رأس سيد الشعراء أبي القاسم الشابي. وقبل الوصول إلى توزر يتوقف القطار في محطة دقاش مدينة الكرم والسخاء. الخط ضايع أنزه البي من المتلوي حتى توزر على نفقة الدولة، يعني علشان فرنسا قالت الخط ضايع ما فيش جدوى، البي حب يعمله باش فندي معناتها ينقلوا التمر وينقلوا المسافرين اللي هنا وكل شيء. وأول رئيس محطة هو الوالد، شد فندي معناتها بعد الاستعمار شد الوالد، وبقينا احنا فندي معناتها دخلنا بعد دخل رشاد خويا وبعد فندي دخلت انايا وعندي فريد خويا ثاني في صفاقس فندي معناتها خدمنا لهنا. وكانت لاكار هذه كانت فيها يعني حركيه كبيره، كان التران يجي 3 أيام في الجمعه، كان ينقل البضائع وينقل المسافرين مع بعضهم يعني فندي، وكانت ثم حركيه كبيره حتى العام 74. وبعد ولا فندي تم تجديد الخط ضايع عام 2008 تم التجديد نتاعه، وتو فندي ولينا نتمتعوا بالقطار الركاب مرتين في النهار. هنا تنتهي رحلتنا في الجنوب الغربي في القطار الليلي، في أول رحلة بعد قرن من الزمن تذكرنا بأول رحلة لهذا القطار يوم غرة مارس سنة 1913.